ليلى اللي في الدار ديالهم. هنا غيجي عندها واحد العون قضائي وغيقول لها عندي واحد الرسالة ليك، واش انت يا بنت السي فيصل الجيراري؟ غتقول ليه اه. غيقول لها هذه جبتها للسي فيصل. غتقول لي انا بنته، خليني نشوف هذه الرسالة. غيقول لها وقعي لي في هذه الورقة وغيعطيها. غتقرا هذيك الرسالة. دينا غتخرج غتقول لها شنو واقع ليلى؟ غتقول لها خليني بعدا نقرا هذه الرسالة ونفهم شنو فيها. يعني غتقرا هذيك الورقة وغتقول لها دينا شنو كاين، قولي لي. غتعطيها لها باش تقراها وتفهمها حتى هي اشنو واقع وعلاش جاتهم هذيك البراء من المحكمة. وفي هذه اللحظة غادي يجي كامل وغيقول ليلى شنو واقع، علاش ما قلتيش لي شنو كاين، مالكم؟ هنا ليلى غتعطيه هذيك البراء اللي وصلتها من المحكمة، غادي يقرا وغادي يعرف باللي الدار صافي تباعات في ال saisie. غيقول لها ماش هادشي؟ غتقول لها انت كيف شتي؟ غتقول لها مدينة هاد الشو كاملة وهاد الفضيحة، وزيد حتى الدار حتى هي تباعت. غتقول لها هاليه الدار دوزنا فيها سنين وحنا فيها ودابا حنا غنخرجوا منها، ما عندنا ما نديرو. كامل غيقول ليلى واش هضرتي مع المحامي، شنو قال لك؟ غتقول لي راني هضرت معاه وقال لي ما عندي ما ندير، راني داكشي اللي في جهدي درتو، هادو هما الاجراءات القانونية، يعني صافي الدار تباعات في ال saisie. سليمان غادي يجي في هاد اللحظة وغيقول لي كامل واش حتى انت في خبارك هادشي؟ غيقول لي اه في خباري. غتقول ليه عالية وقيلا غتكون قالتها لي ام ديالو امينه حيت يلاه ساليت مكالمة معاه. غنقول لها لا ما قالتهاش ليا. وتقول لي ليلى شكون اللي قالها لك؟ ياك ما كتبوا علينا عاوتاني؟ غيقول لها لا حيتاش اصلا انا اللي شريت الفيلا. غتقول لي ليلى ما يمكنش انت غير كتضحك. غيقول لها لا ما كنضحكش، انا كندوي بصح، راه بصح انا اللي شريت الفيلا. هنا غيبقاو كلهم مصدومين ما غيتيقوش. غيقول لهم واش ما تيقتونيش، راه انا اللي شريت الفيلا. ليلى ما غاديش يعجبها الحال، غتقول ليه كتضحك ياك عجبك الحال؟ غيقول لي علاش انا شريت الفيلا ديالكم حيتاش كانت غتباع في saisie، وزيدون شريتها انا كان يقدر يشريها اي واحد. غتقول لي وعلاش انت اللي شريتها بالضبط، شنو المشكل عندك معنا، واش انت يا عندك شي مشكل؟ قال درتي هادشي كامل حيتاش انا سمحت فيك وعرفتك انت واحد ما كيسواش ياك، هادشي علاش درتي هادشي. سليمان ما غاديش يعجبو الحال وغيقول لهم ياك انا درت هادشي كامل على قبلكم، يلاه بسلام عليكم. سليمان غادي يخرج معصب وغيتبعو كامل، غيقول ليه شتي شنو داروا، انا درت هادشي كامل على قبلكم، ما بغيتكمش تخرجوا من الدار وبغيت نخلي لكم الوقت الكافي حتى كانت تتوجدوا الدار اللي غتسكنوا فيها وتخرجوا، انا ما غاديش نخرجكم. غيقول ليه كامل حتى هما جاتهم صدمة وما ديش عليهم، انت كنتي في بلاصتهم راه غتجيك في الاول قاصحة شوية. سليمان غيقول ليه شتي شنو دارت اختك، انا كنت باغا ندير لها مفاجاة وشوف هي شنو دارت. غيقول ليه كامل انا خدام معاك في الشركة وعلاش ما قلتيهاش ليا؟ غيقول ليه راه قلت لك بغيت ندير لكم مفاجاة ولكن شتي داركم كيفاش تعاملوا، انا درت هادشي كامل غير على قبلكم. غيقول لي كامل شوف انا فهمتك ولكن راك عارفهم جاتهم شوية قاصحة. غيقول لي شوف سير عندهم وشرح لهم وقول لهم انا راه ما غاديش نخرجكم من الدار، وقت ما بغاو يخرجوا. من بعد غيمشي عندهم كامل باش يشرح لهم داكشي اللي قال لي زعما سليمان. دينا غتقول ليه اش غتشرح لينا، هادو زعما راه نسابنا وشنو داروا، مشاو شراو الدار ديالنا. دينا غتقول لهم صافي هادو غادي يخرجونا. غيقول لها كامل شوفي غير كوني هانيه من هاد القضية، سليمان راه ما غاديش يخرجنا، راه قال لكم بقاو وقت ما بغيتو. غتقول ليه ليلى وياك اسيدي تيختي كيصحاب لك حنا غنبقاو، انا راه ليلة وحده ما غنزيدش في الدار. غتقول ليها الام ديالها حتى انا زيديني عليك، حتى انا ما نبقاش ليلة في هاد الدار واخا ما سخيتش بها ولكن ما نبقاش نبقى هنا. غتقول لهم دينا ايوا فين بغيتو نمشيو، انا راه ما كانتش شي فيلا راه ما سكنتش فيها. غتقول لها ياك لاله فين هاد الفيلا اللي بغيتي نسكنوا فيها؟ غيقول لهم كامل شوفوا ديروا اللي بغيتو، المهم انا قلت لكم شنو قال لي.